البنات، هاد الدواء ديال الكحه جربوه وردوا عليا الخبار. السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم خوتي خواتاتي جيتكم بواحد الفيديو زوين بزاف اللي غادي ينفعكم في هذا البرد. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاه والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. نبداو على بركه الله. كما قلت لكم خوتي خواتاتي، اليوم جبت لكم وصفه ديال الكركاع او الجوز. ها هو اللي معروف كاع الدول العالم. ها هو ملي غادي نعطيكم واحد النبذه عليه، انا نتكلم عليكم غير شويه عليه. ما هو الا جيتي تتكلمي راه ساعات وساعات ما نساليوش، ولكن نعطيكم واحد النبذه قليله عليه. كما قلت لكم الكركاع هذا او الجوز هو فيه دهنيات غير مشبعه، يعني الانسان واخا ياكلو دوك الدهنيات راه ما كديرلوش يعني السمنه، يعني الدهنيات طبيعيه، وكيقوي الذاكره. بالنسبه للناس اللي كياكلوه يعني من الصغر ديالهم كتكون عندهم الذاكره قويه، خصوصا دابا في هذا الزمان هذا الوليدات خصهم ياكلوه باش تكون عندهم الذاكره، يحسنوا الذاكره ديالهم، القرايه ديالهم، لاي حاجه، يعني حتى الصناعه وكل شيء. اي حاجه الانسان الا دار شي حاجه راه كيكون عنده الذاكره. يعني كاين بعض المرات الذاكره كتمشي، ولكن الانسان الا بدا من صغره وهو كياكل الكركاع راه زوين بزاف بزاف. وهو من المكسرات الصحيه، يعني المكسرات الصحيه بزاف بزاف واللذيذه والجيده الاكل. يعني سبحان الله، ملي كتكون تاكليه في واحد المذاق سبحان الله. كذلك كيقوي الدماغ على التركيز، يعني عنده واحد قدره كبيره على الدماغ وعلى التركيز. يعني الانسان اللي كيكون ياكلو بزاف كيكون عنده واحد التركيز قوي. ومفيد لصحه القلب. الناس اللي عندهم القلب، يعني الناس اللي عندهم القلب عيان وضعيف، راه فيه الاوميغا 3، والاوميغا 3 راه كتحافظ على صحه القلب. يعني كثروا منه، كلوه على الاقل كما كيقول الدكتور فايد، واخا غير 2 حبات في النهار تاكلوهم راه زوين. وكذلك يقلل من فرص الامراض السرطانيه، يعني اللي كياكل الانسان راه ما كيجيش السرطان، يعني ما كيجيش. يعني سبحان الله، شوف الله شنو دار. شوف غير الشكل ديالو بحال الدماغ، ها شوف الشكل بحال الدماغ بحال المخ. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. داكشي علاش فيه واحد الانسان ملي كياكل كيكون عنده واحد التركيز، كيركز الانسان، كيركز في الدماغ ديالو، كيكون عنده الذاكره قويه بزاف بزاف. كذلك كيساعد الناس اللي عندهم السكر، يعني الناس اللي عندهم السكر راه مزيان انهم ياكلوه، ماشي بحال اللوز والكاوكاو وداكشي. اما هذا ما غيضرش الناس اللي عندهم السكر. كما قلت لكم انه يحتوي على دهون غير مشبعه، وكذلك كيحسن من البشره كتولي البشره زوينه. الانسان اللي كيكون ياكلو البشره كتكون زوينه، يعني فيها واحد النضاره سبحان الله. لهذا انا كنصحكم تاكلوه يوميا، واخا حبه ولا جوج، يعني ما غادي، هو غير مضر، وحتى الدهنيات اللي فيها غير مضره، ما فيها لا سمنه لا والو. والمهم انا عطيتكم واحد الفكره قليله، ولكن لا نسيتوا تدخلوا وديتوا وتعرفوا غتلقاوه بحر كبير ديال الكركاع. سبحان الله، راه ربي ما خلقش شي حاجه عبثا. اي حاجه الله خلقها الا خلق فيها يعني شي حاجه زوينه لجسم الانسان، فيها دواء للجسم. المهم انا بغيت ندير بها واحد الوصفه، هذا الجوز او الكركاع. كما كتشوفوا، شوفوا سبحان الله، ملي كتحليه راه كتلقاي فيه هاد القشره هادي. هاد القشره هادي راه مزيانه الناس اللي كيكحوا السعله، يعني الناس اللي كيكحوا بالكحبه، اللي كيكحوا بزاف بزاف. هانتوما شوفوا، ها هي سبحان الله. شوف ربي كيفاش دار ما بين الوحده والوحده، داير فيها هاد القشره هادي. هاد القشره هادي هي اللي غادي نديروا بها الوصفه اليوم. الوصفه ديالنا يعني قليل اللي كيعرفها، قليل اللي عارف هاد الشيء. راه ربي ما خلقش هاد الشيء غير هكاك. اي حاجه خلقها الله على الارض الا وعندها نتيجه، عندها دواء للجسم الانسان. انا اليوم بمجرد واحد السيده جربت هاد القشور هادي وعطات نتيجه للكحه وكذلك الربو، يعني الناس اللي عندهم الضيقه هادي راه دقه بطله البنات، دقه بطله. يعني جربوها البنات وردوا عليا الخبر. ها نتوما هاد القشره هادي، شوف سبحان الله سبحان الله. شوف كيفاش ربي، شوف سبحان الديزاين ديالها كي داير. شوف شكون اللي يقدر يدير بحال هكا الا الله سبحانه وتعالى.
هانتوما البنات هاد القشره ديالهم انا بعد ما قشرتهم، ها هما القشور ديال الكركاع او الجوز كما كتشوفوا. غادي نشدوهم ونديروهم في كاسرونه كما هكا، ونكبوا عليهم الماء، واحد الكاس ديال الماء شويه، وغادي نخليهم يغلي فوق البوطه، يغلي على النار هادئه، يغلي واحد المده ديال 10 دقائق ولا 15 دقيقه كما كتشوفوا. ها نتوما انا غادي ندي فوق النار ونرجع لكم. كما كتشوفوا هاني دايره على النار، غادي يغلي لمده 10 دقائق البنات حتى كتولي داك اللون ديالو شويه قهوي، وتحطوه يبرد. كما كتشوفوا من بعد ما طبختو على الاخرى على النار، ها نتوما تشوفوا اللون ديالو، كطبخوه 10 دقائق حتى ربع ساعه حتى كيطلق ديك الفوائد ديالو. ومن بعد البنات غادي تصفيوه، ها نتوما غادي نصفيه بالصفايه، ها نتوما غادي تصفى. هاني صفيتو، ومن بعد البنات بحال كاس ديال يعني كاس شاي، يعني بحال الاتاي، وغادي تشربوه وغترحموني على هاد الوصفه. هذه وصفه سريه اللي ما كيعرفها حتى شي واحد، لاول مره المراه جربتها للكحه، دقه بطله الناس اللي ديما كيكحوا في هذا البرد، وكاين اللي مسكين ديما كيكح، يعني السعله دائما شاده والضيقه والتنفس. هذا هو الدواء العجيب، يعني سبحان الدواء من عند الله سبحانه وتعالى. كما قلت لكم البنات وصفه سحريه زوينه اللي عمر شي واحد ما دارها. عياو الناس بالدواء ديال الصيدليات، عياو، ولكن هذه السيده دارتها دقه بطله للدراري الصغار، للناس الكبار، لكل شيء، يعني مفيد جدا. كما قلت لكم راه الكركاع سبحان الله كيفيد الجسم كامل. راه دخلوا وسمعوا الدكتور الفايد وتشوفوا الافاده ديالو، اللي غادي تبقاو حيرانين على هذاك الكلام اللي كيقول الدكتور الفايد. المهم ها هو البنات، حتى انا بعض المرات كتشدني الكحه، غادي نجربو حتى انا، ولكن السيده جربته هي اللي قالتها ليا، وحتى انا غادي نشرب هذا الكاس ان شاء الله بحول الله، وما يكون غير الخير. جربوه وردوا عليا الخبر. هادشي اللي كاين البنات، جربوا كما قلت لكم، جربوا هذه وردوا عليا الخبر. ما تنساونيش باللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم، وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. واللي مازال ما دخلت عندي القناه، دخل عندي القناه، راه عندي بزاف د الوصفات اللي غادي يفيدوكم. دخلوا لقناتي والله ما غادي تندموا، دخلوا وتشوفوا الوصفات الصحيه ما فيهاش المواد الكيماويه، صحيه ديال الطبيعه. هادشي اللي كاين البنات، وكنشكركم بزاف. نشكر البنات اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بهم، والناس القدام مرحبا بهم، ونتعاونوا بعضياتنا. بارطاجيو هذا الفيديو مع الناس باش تعم الفائده، باش ناخذوا غير رحمه الوالدين. مرحبا بكم مع الجيران ديالكم، مع والديكم، مع الناس اللي برا والناس اللي داخل. سبحان الله راه وصفه واعره. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.